Les amis, bonjour, ça va? لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ هاد les stories هادو ما عمرني ما درتهم في هاد الوقت كنهضر على هاد المواضيع، ولكن اول حاجة بغيت نوريكم اش، ايوا اش يا حبيبي. هادي الكلبة ديالي، اول حاجة هادي الكليبه ديالي مريضه في عينيها، ياكو عينيها مرضين وما كتشبهش نهائيا ديك الكلبة اللي حطيتو la photo ديال السيد هازها. نهائيا ما كيتشابهوش. تقدروا تشوفوها هي en réalité. هذه الكلبة ديالي انا. الناس اللي كتفرجوا فيا، الا انا كندير السوشيال ميديا كنديرها غير باش نفرغ على راسي. انا اللي فيا كافيني، فهمتوا؟ اللي فيا كافيني. انا ما مستعداش انني نخشي راسي في مصيبة اخرى ولا ندي شي حاجة ماشي ديالي، لان اللي فيا كافيني، فهمتي؟ وغدا الصباح ان شاء الله انا غادي ندير الشكاية ديالي، نصورها لكم وغادي نحطها لكم. الدنيا مقلوبه، كلشي كيصيفط ليا les messages، كلشي كيعيط عليا، صحاباتي كيعيطوا عليا. كنقول ويلي مشى الحال، شنو طاري؟ كندخل كنشوف le live ديال مايا، apparemment واحد السيدة طلعت معاها كتهمني انايا باللي مع الراجل ديالها، زعما خيانة وداك الشيء، زعما انا كنهضر مع الراجل ديالها. من هضرت معاها مايا انا طلعت في ال live، انا commentيت، ما فهمت والو، قلت لها مالكمش طاري؟ طلعت مع مايا في ال live كنقول لها انا ما عنديش علاقة بهذا الموضوع نهائيا نهائيا. احقا قالت لها، طلعت معاها في ال live تقول لها هاد السيدة دي اللي كنهضر عليها انا راه كاتبه داير دابا شحال تعطيني في الصداق. انا بعدا اصلا فايته كاتبه story، انا ما باغا نتزوج، ما باغا اللي يتزوج بيا، ما مسالياش نتزوج، عندي عائلتي، عندي روينه كحلة. انا غا ضاحكة مع البنات ديالي، كي جاتكم forme، كي جاكم هادي، كي جاكم هادي. اش دانا هاد الويل الكحل كامل؟ يعني انا دابا غادي نتاخذ هاد السيدة هادي. donc قلت لكم ان شاء الله غدا غادي نمشي نتاجه للقضاء، والقضاء هو اللي غادي ينصفني باذن الله، لانني انا ما دايرة والو، ما عنديش علاقة بالموضوع، ما عمره ما طاح لي هذا الموضوع في بالي نهائيا، d'accord؟ donc ان شاء الله انا القانون غادي ينصفني. وانا ديما فيما كيأذيني شي واحد ما عمرني ما مشيت دعيتو، كنقول الله يهديه، كنقول عادي، هذه غير سخونيه الراس. انا ما نمشيش نأذي شي حد، انا ما بغيتش ندخل شي حد للحبس، ولكن باش تجي اختي تحطي عليا الباطل بحال هكا، راه حنا اللي فينا كافينا، اللي فينا كافينا، فهمتي؟ انا كنخرج كنشط مع صحاباتي، كنشط نخرج مع صحابي الدراري، ما عنديش مشكل، ولكن باش تحط عليا ديك الباطل كامل، ومنين كتصيفط لك السيدة غير عطينا les preuves ما كتجاوبيش وكتقولي فين تهضرتي معايا. انا من دخلت للحساب ديالك ما عمرك ما صيفطتي ليا message، لان انا ما عنديش علاقه. ومن دخلت للحساب ديال السيد اللي انت كتهضري عليه، اللي غدا في الصباح غيطلع في العماريه، ما عنديش به علاقه. حاجة واحدة اخرى غادي نجاوب عليها، واخا صحابي غادي يفيقوا الصباح وغادي يسبوني على هاد story، ولكن انا بصح فاضت بيا، بغيت نهضر. تايلاند اللي هضرات عليها هاد السيدة وقالت انا مشيت مع الزوج ديالها لتايلاند، انا اول مرة اللي قلتي عندنا نفس التصويره حدا النمر. انا نهار مشيت لتايلاند حدا النمر اللي كتهضري حدا النمر، مشينا مع تايلاند كاين، d'accord؟ كنا مع تايلاند كاين انا وشيماء ومريم، وكنا دايرين النوبة كنتصور. انا ما يمكنش لي، انا مشيت اصلا كنت مريضه، وجهي كله كان مريض، والناس غير داروا فيا plaisir وداوني باش نفوج. ودايوغ حطيت لكم les stories ديال البنات اللي كانوا معايا، وعاد حطيتهم لكم هاد اليومين، هاد اليومين حطيتهم لكم ديال النمر ديال البنات اللي كانوا معايا. كاع هادي وقاحه فيا وكاع هادي جرأه فيا. فرضا انا ما مربياش، فرضا ما غاديش نبغي شي نهار يطرى ليا ما طرى لهاد السيده، فهمتي؟ donc انا غادي نتخذ المجرى القانوني كيف ما قلت لكم. راه ما عمرني ما جاوبت، راه ما عمرني ما جاوبت نهائيا. وتا دابا انا ما كنعاير ما حتى حاجه، انا فقط كنهضر على راسي، لان كلشي شبع فيا معيور، كلشي كيسبني، خطفت الرجال، يا هادي يا هادي. هاد السيدة انا غنشرح لكم بالخشيبات. هاد السيدة هادي بما انها attaquاتني وعندها الدلائل كما كتقول، انا راه غادي ندعيك اختي، ومن ان شاء الله نتلاقاو قدام القضاء، ديك الساعة جبدي الادلة ديالك. ديك الساعة انا الا كنت بصح دايرة هادشي انا غادي ندخل الحبس، الا ما كنتش انا دايرة انتي غادي تمشي تربعي صافي. لان انا اقسم بالله اللي كنسامح في حقي بزاف، واصله فيا حتى العظم كنضحك. راه بزاف ديال البنات حاسين بيا واصله فيا العظم وكنضحك، ولكن ما عمرني ما بغيت نادي شي واحد. ولكن باش تجي اختي تحقر عليا وتحطي عليا الباطل، المشكلة انني كنت حماره طالعه ما كنعرفش نهضر في ال live، طالعه غير كنخربق، ما فهمت والو. صراحة الموضوع كبير بزاف. وهذا الاذان اللي كيأذن، الى انا بصح درت شي حاجه، بغيت يا ربي، عندي باقا ماما، بغيت يا ربي وهذا الاذان وكتسمعني يا سيدي يا ربي، الله يطير عليا الوالدة ديالي اللي باقا عندي ضو عيني، هي الحاجة الوحيدة اللي باقا عندي، وخوتي الصغار اللي انا عايشه على قبلهم. صافي، هادشي اللي غادي نقول لكم. حسبي الله ونعم الوكيل. عمرني ما كنت كنظن انني شي نهار غنطلع نبكي في شي story، ولكن انا بصح تحقرت، عرفتي، باش كلشي كيعطاكيني وكلشي كيسبني، alors que انا ما عندي حتى علاقة بالموضوع نهائيا نهائيا. ما عمرني ما فكرت التفكير، عرفتي، كلشي كيسبني وانا راه ربي اللي عالم بيا. راه عندي خوتي صغار باش ندخلهم المدرسة وكتبتهم، ربي اللي عارف شي ما كنقولوش، ولكن كنلقى راسي بوحدي كنفوندي وما كنهضرش وكنصبر وديما ضاحكه. ولكن الحقره هادي، عرفت، بقوة الحقرة، قسما بالله العلي العظيم، انا ما عنديش مشكل مع مايا، ولكن بقوة الحقرة ما بغاتش تشرط ليا. انا خاصني غير نفيق المحامي ديالي باش ينوض يدير لي الشكايه، حيت ملي غادي ندير الشكاية بصح انا ديك الساعة غادي نبان انني ما خايفاش، حيت انا ملي غندير بك الشكاية بصح انا الا كنت دايرة شي حاجه، c'est-à-dire ديك الساعة انا غندخل الحبس، ولكن انا ما دايرة والو. انا ما عندي زهر في زواج، ما عندي زهر في تصاحب، ما بعيد على داك الشيء. انا ما غنعيش ما الناس كنشرب الدواء باش الناس، اصلا ما كنقولش هادشي. عندي مشاكل مع عائلتي، مع راسي، كنحاول نعيش خوتي، كنحاول نعيش انا بالسلام الداخلي شوية وكنبعد من الصداع. يعني انا une fois غادي نفيق المحامي ديالي، خصني نمشي ندير الشكايه، حيت بصح هاد السيدة ظلمتيني، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. كلشي صحابي كيعيطوا عليا، انا غادي نبكي، انا غادي نهضر، حيت عييت من السوشيال ميديا كلها، عييت منها، عييت بزاف. علاش مسحتي اختي ال compte ديالك؟ واش كيصحاب لك انا ما سكرينيتوش قبل ما تمسحيه؟ واش كيصحاب لك حنا راه في البلاد ديال القانون؟ منين انت واعره، منين انت عندك الحق، علاش مسحتي ال compte ديالك؟ خليه واتاكيني قدام المحكمة وجبدي الدلائل اللي عندك. علاش مسحتي ال compte ديالك؟ انا غادي نمشي ندعيك، راه غيجبدو شكون انتيا بلا ما تعذبي راسك. حنا في البلاد ديال القانون. انا ما يمكنش ما يتخادش لي حقي هاد المره، ما يمكنش ما يتخادش لي حقي. السيد مصور في تايلاند 2023، انا مشيت في 2025. السيد مصور مع الكلبة ديالو في 2024، انا مصوره مع الكلبة ديالي عاد دابا même pas شهر. الكلبة ديالي في 2024 كتبقى صغيره. شنو هو التناقض اختي؟ البنات اللي كيعطاكيوني، دخلوا بعدا فيريفيو وعاد يهضروا معايا. حاجة اخرى، كتحطوا بلي انا زعما انا وياه مصورين في نفس البلاصه. انا مشيت مع عائلتي الحسيمه ومشيت collaboration، كاع داكشي اللي كتشوفو كان collaboration. مشيت باش ندير الاشهار ودرت الخدمة ديالي والناس عجبهم الحال، كانوا معايا عائلتي، ما كيتفرقوش معايا. الناس اللي كنتو كتفرجوا في les stories، حكموا غير بالحق، حيت انا ما غاديش نبدا نحط les preuves وداكشي، حيت راه كلشي كان محطوط. البنات اللي كنتو كتفرجوا في les stories ديالي، خوتي الصغار معايا، انا ما عنديش شي حاجة احسن من عائلتي، فهمتوا؟ انا هذاك le voyage كان 100% en famille. صافي، الدراري قربوا يدخلوا المدرسه، جاتني ديك la collaboration، قلت لهم زيدوا بسم الله. يعني انا كنت في الحسيمه مع عائلتي. هاد السيد هذا كنتمناو انه يطلع يشرح هادشي، لان vraiment الموضوع غيكبر. وهاد السيدة كنقول لها غير سمحي لي، ولكن غيخصني انني نلتجئ للقضاء. انا الصباح غيفيق المحامي ديالي على بكري، غنمشي ندير بك شكايه. ونزيد واحد الحاجه، نزيد غير هادي وغادي نحبس. انا اعوذ بالله من قلت انا فنه، قلبي زوين، فهمتي؟ انا حاسه بلي شي نهار ربي غيعطيني شي حاجة زوينة بزاف، فهمتي؟ انا كنقول ما بغاش نتزوج، ولكن شي نهار سيدي ربي يقدر يعطيني شي حاجة زوينة بزاف. انا ماشي غادي نخلي الزين تبارك الله والدراري célibataires، واش غنقول لك، وغادي نمشي عند واحد مزوج. اشنو انا غنستافد؟ غنستافد الفلوس، الحمد لله عندي. غنستافد شي حاجة اللي ما عنديش؟ الحمد لله، انا الحمد لله ربي عطاني على قدي، اللهم لك الحمد، قنوعه، حمد الله ونشكره. انا ما محتاجه حتى شي واحد. هذه غير باش نشرحها من واحد الناحيه. وانا نهار غادي مثلا نبغي نتصاحب ولا شي حاجه، نشوف الزين، نشوف واحد célibataire، نتزوج انا وياه بعدا في الاخر. ما نمشيش عند واحد انا طريقي انا وياه مسدوده، ما يمكنش، انا impossible، ما كنفكرش نهائيا في داك le.